السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي أحلى متابعين في الدنيا، كل عام وحضراتكم طيبين، كل عام وحضراتكم بألف خير. بدأنا مع بعض تحضيرات الشهر الفضيل، بدأناها بطريقة حفظ القلقاس، والنهاردة وزي ما وعدتكم هنعمل مع بعض الخضرة بتاعة القلقاس أو السلق زي ما بنقول. الموضوع كده سهل وبسيط، مش هياخد مننا ولا وقت ولا مجهود. طبعا الكميات دي متروكة ليكم بالنسبة لي، وعشان ما عملتش كمية قلقاس كتيرة هعمل بالظبط حوالي 3 ربط من الكزبرة الخضراء وربطتين كبار من السلق. وزي ما قلنا الكميات طبعا زي ما انتوا حابين، وهنبتدي كده وبمنتهى البساطة نبتدي نقطع الخضرة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين. بنحتاج من الكزبرة بتاعتنا يا دوب الزهرة بتاعة الكزبرة. وبعد كده حبايب قلبي هنبتدي ننضف الخضرة بتاعتنا. الخطوة دي طبعا قبل ما نبتدي نغسلها بننضفها زي ما انتوا شايفين كده بمنتهى البساطة. ودلوقتي بقى حبايب قلبي هنيجي للسلق بتاعنا، وزي ما هتشوفوا معايا احنا يا دوب محتاجين الورقة اللي في السلق دي، يا دوب هي زي ما انتوا شايفين هنطلعها كده بمنتهى البساطة. هي دي بس الورقة اللي بناخدها من السلق، يعني ما بنستخدمش العيدان بتاعة السلق. زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي هنبتدي نغسل الخضرة بتاعتنا. هنغسلها كويس طبعا بمية جارية، هنغسلها كويس جدا، وبعد كده بنقعها حوالي 10 دقايق زي ما انتوا شايفين قبل ما ابتدي اقطعها. طبعا التقطيعات دي بقى يعني تقطيعات مفيش فيها اي مشكلة، هتقطعوها باي شكل انتوا حابينه. هتنسوش اللايكات الجميلة. هنقطع الكزبرة زي ما انتوا شايفين. الموضوع كده سهل وبسيط مفهوش اي افتكاسات. بعد ما بنقطع الكزبرة بتاعتنا هنعمل نفس الخطوة مع السلق. زي ما انتوا شايفين كده انا بحاول ما اضيعش وقت خالص في الفيديو عشان ما اطولش عليكم الفيديو. دلوقتي بقى حبايب قلبي بعد ما قطعنا الخضرة هنرفعهم في قلاية على النار، ما في من غير اي يعني مواد دهنيه، يعني مش هنحط لا زيت ولا سمن دلوقتي خالص. احنا هنحط القلايه بتاعتنا بس على النار بالخضره لحد ما تتخلص من الخضره بتاعتنا، تتخلص من الميه بتاعتها. في الوقت ده بقى هننزل بمعلقه كبيره من السمن. طبعا السمن ده او بديل السمن ده اللي احنا عملناه مع بعض، وزي ما انتوا شايفين بجد القوام وده غير الريحه طبعا والطعم حلوين قوي. اتمنى تجربوها. هننزل بيها على الخضرة بتاعتنا، وبعد كده هننزل بمعلقة كبيرة من التوم ده أنا مفرزاه. بعد كده حبايب قلبي بنهدي النار بتاعتنا، وبتقعد تقريبا 10 دقايق على النار واحنا مهدين النار بتاعتنا. بتكون جاهزة معانا زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. تقدري بقى تضربيها بهاند بلاندر في الكبة زي ما أنا هعمل، إذا ما كانش متاح في الخلاط مفيش فيها أي مشكلة. بعد كده حبايب قلبي بقى هنيجي للطريقة اللي هنشيل بيها الخضرة بتاعتنا. أنا هستخدم العلب دي. إذا ما كانتش متاحة عندك العلب دي ممكن تحطيها في أكياس بلاستيك، أكياس الحفظ عادي خالص مفيش فيها أي مشكلة. وبنشيلها طبعا في الفريزر وبنطلعها وقت الاستخدام. بجد وصفة حلوة قوي، سهلة وبسيطة، ما فيهاش أي افتكاسات ولا أي مجهود ولا أي تعب. بتمنى يا رب تعجبكم، بتمنى إذا عجبتكم ما تبخلوش عليا بلايكاتكم الجميلة، شير للفيديو، اشتراك في القناة، واستنوني دايما في المطبخ مع سنة. بحبكم، السلام عليكم.